السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. بمناسبة حلول الشهر الفضيل، جبت لكم عبايات باشكال والوان رائعة واثمنه جد مناسبة كيف ما عودتكم دائما، ونبداو على بركة الله. بالنسبة لهذا الموديل الاول فهي كتجي عباية بالشال ديالها، نوع الثوب كريب حرير طايح، احسن ما كاين في الكريب. المقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل ال taille M، L، XL، double XL، يعني 38، 40، 42، 44، والثمن ديالها هو 240 درهم، والالوان كلها الوان رائعة. بالنسبة لطريقه التعامل فيكفي انك تعملي screen للموديل اللي عجبك وتصيفطيه لنا واتساب على هاد الارقام اللي غيظهروا لكم على الشاشة، مع ذكر الاسم والمدينة. فداخل مدينة الدار البيضاء كيكون توصيل ب20 درهم، خارج مدينة الدار البيضاء كيكون تقريبا ابتداء من 35 درهم، وقد ما كتبعد المسافة كيتزاد ثمن التوصيل، يعني تقريبا ما بين 40 حتى ل 50، ما كيتجاوزش 50 درهم. ندوزو لهذا الموديل الثاني اللي هي عباية بالشال، كتجي انيقه وغاية في الروعة، نوع الثوب الكريب حرير، وكتجي فيها الطرزه في الكمام اولا في les manches. المقاسات متوفرة من taille M، L، XL، double XL، يعني taille 38، 40، 42، 44. الثمن ديالها هو 240 درهم. والبنات ما تنسونيش من les likes ديالكم والتشجيع ديالكم وال partage مع الاهل والاصدقاء. ولا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ما تنسايش اختي تضغطي على زر الاشتراك وتفعلي زر الجرس باش يبقى دائما يوصلك جديد القناة. وكنبغي نوجه تحية للمتتبعات ديالي سواء داخل المغرب او خارج المغرب، ومرحبا بالمتتبعات جداد، مرحبا بكم، ونتمنى دائما نكون عند حسن ظنكم. بالنسبة لهذا الموديل اللي ظهر لكم دابا في الصور فهي كتجي عباية بالشال ديالها، ثوب الكريب الممتاز، المقاس فهو standard، فهي كتجي عريضة، يعني راه تلبس تقريبا من L حتى ل 3 XL او 4 XL. les manches عراض، كتجي هكا oversize، وحتى في العرض كتجي هكا عريضة. الثمن ديالها هو 250 درهم. والالوان راني حطيت لكم جميع الالوان اللي في هذا الموديل باش يسهل عليكم تعملوا ال commande، تسكرينيو الموديل مع اللون بالضبط اللي بغيتو، تصيفطوه لنا واتساب. اما هذا الموديل فهي كتجي عباية المحجبات وغير المحجبات، رائعة، نوع الثوب كريب حرير، الطايات اللي متوفرة L، XL، double XL، يعني 40، 42، 44، والثمن ديالها هو 230 درهم. اما هذا الموديل فهي كتجي كعبايه، عباية الصلاة بالشال، خدمة متقونه، نوع الثوب الكريب، جوده عالية، والمقاسات اللي متوفرة taille L، XL، double XL، والثمن ديالها هو 150 درهم، يعني فقط 150 درهم. وبمناسبة اقتراب الشهر الفضيل، اختاريت لكم هاد ال pack اللي فيه عباية مع الشال ديال الصلاة للأم والبنيتة، الطايات ديال البنيات، متوفرين من 6 سنين حتى 14 عام، والطايات ديال الأم من L حتى 3 XL. بالنسبة للثمن ديال العباية ديال البنوتات 150 درهم بالشال ديالها، العباية ديال الأم الثمن ديالها 220 درهم. وندوزو لهذا الموديل اللي ظهر لكم دابا في الصور. هي كتجي عباية نوع الثوب الكريب، جوده ممتازه. المقاسات اللي متوفرة taille XL، double XL، 3 XL، يعني 42، 44، 46. كما كتشوفوا راها كتجي عريضة من les manches وحتى من العرض، يعني كتلبسيها وانتي مرتاحة. والثمن ديالها هو 230 درهم. اما هذا الموديل ديال العباية فهي موديل جديد ب design جديد، كيف ما كتشوفوا فيه هذاك بحال شكل الشبيكه في الصدر، عطاتو واحد اناقة. موديل بالسنسله، فيه السنسله. donc بالنسبة للثوب فهو كريب بالشبكه، المقاس standard، والثمن ديالها هو 240 درهم. بالنسبة لهاد الموديل فهي كتجي طقم ديال الصلاة 3 pièces، نوع الثوب المبرة، مراية qualité زوينة وبالدونتيل في الشال والكمام، والصلايه خدمة متقونه، taille standard، يعني كتلبس من L حتى ل 3 XL. والثمن ديال هاد ال pack هو 250 درهم، يعني كيجي pack من 3 القطع، العباية مع الشال مع الصلايه. بالنسبة لهاد العباية ديال الصلاة فهي بالشال ديالها والدونتيل في الكمام والشال، موديل روعه، توب جوده عالية، المقاس standard، وكتجي هكا وافيه، راه تلبس حتى 3 XL 4 XL، فيها العرض والوفا. والثمن ديالها هو 190 درهم فقط، 190 درهم. اما هاد العباية ديال الصلاة فهي بالشال والدونتيل بالعقيق، خدمة نقية، نوع الثوب براده، جوده ممتازة، المقاس standard، كيلبس تقريبا في حدود 3 XL، والثمن ديالها هو 140 درهم. فكيف ما كتلاحظوا فالاثمنه راها جد مناسبة. فكنحاول دائما نحط لكم فيديو فيه الجديد مع الجودة والثمن المناسب، وكنتمنى حتى نتوما ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وبالتشجيعات ديالكم. وندوزو لهاد الموديل ديال العباية بالشال ديالها، مصنوعة باجود انواع الثوب، ما كيلصقش، صبني وردي، المقاس standard، كيلبس من ال S حتى ال XL، والثمن ديالها هو 190 درهم. اما هاد العباية فهي deux pièces بالشال ديالها، شي حاجة top، جوده عالية، نوع الثوب المستقبل، ال taille او المقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل L، XL، double XL، 3 XL، يعني من taille 40 حتى ل 46، والثمن ديالها هو 190 درهم. اما هذا الموديل الاخير فهي كتجي عباية ديال الصلاة بالشال ديالها، مخدومة بالدونتيل بالعقيق في الكمام والصدر والشال، خدمة متقونه، نوع الثوب الكريب الممتاز. المقاسات اللي متوفرة في هذا الموديل L، XL، double XL، يعني من taille 40 حتى 44. والثمن ديالها هو 150 درهم. والالوان كلها الوان يا سلام، فيها هاد ال marron، فيها ال vert eau، فيها ال gris، فيها الزيتي، الصراحة الوان كلها غزاله. وبهذا غادي نكون وصلت معكم نهاية الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو اليوم ينال اعجابكم. خليت لكم راحة الله، والى فيديو قادم بحول الله.